Coucou بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كما الصحة والعافية. معكم لطيفة من قناة Beauty by لطيفة. فيديو جديد على القناة وبمنتوج جديد. اليوم جيت نشارك معكم واحد ال produit اللي غني عن التعريف. الاغلبية فيكم كيعرفوا وواحد القليل فيكم اللي مازال ما كيعرفوا، واللي ثمنه رخيص رخيص بزاف، لا غلا على مسكين. باستطاعت اي وحده فيكم، اي انثى باستطاعتها انها تمشي تشري من les pharmacies او les parapharmacies وتستعملو وتلقى النتيجة اللي بغات، وبثمن جد مناسب، ثمن ديال ولاد الشعب، ثمن ديال 10 دراهم غتلقايه في les pharmacies و les parapharmacies. غزال بزاف ديفلامور. جيت اليوم نهضر لكم على ديفلامور الغني عن التعريف. الاغلبية فيكم لي في الفيسبوك كيهضروا عليه، فين ما مشيتي اي انثى كتهضر عليه. هو غزال بزاف. اول حاجة في الترطيب ما شاء الله، زوين بزاف. بالنسبة للناس اللي عندهم ركيبات يعني كحل، عندهم تحت الابطين ديالهم حتى هو فيه سميرار، العنق ديالهم فيه سميرار، فراه غزال بزاف. هو كيرطب وكيبيض وكيوحد لك اللون ديال البشرة ديالك او اللون ديال الجسم ديالك مع الاستعمال والاستمراريه ديالك لهذا ال produit هذا، عاد كتلقاي النتيجة اللي بغيتي. زائد ثمنه اللي ثمن جد جد مناسب. فراه كما قلت لكم، طريقه الاستعمال يمكن لكم انكم تغسلوا المنطقة فين بغيتو تستعملوه مزيان. كما قلت لكم المنطقة تغسلوها مزيان وتنشفوها، تغسلوها بالصابون ولا غاسول ولا المهم باش ما كتستعملوه نتوما. عرفتي الصابونه ديال الطوس افضل تستعمليها وتنشفيها، فراه زوينة بزاف. تنشفي وتمسحي مزيان، يعني كما قلت لكم تنشفوا، يعني حيت داك الماء اللي كيبقى لينا مثلا في العناق او تحت الابطين ولا هذا هو اللي كيسبب في الاسمرار اللي كيكون اللي كيخرج لينا في البشرة في الجسم ديالنا. فتنشفي مزيان ومن بعد تستعمليها. زائد ان فيها واحد الريحة ديال الحامض اللي ولا اروع، غزاله بزاف، ريحه النقا. وتستعمليها يوميا يوميا. ومن الافضل ملي تبغي تنعسي ديريها كروتين مسائي ديالك، روتين مسائي تستعمليها وتنعسي، والغد ليه في الصباح دوشي ولا تغسلي وتنشفي كذا، تنشفي عاوتاني وترطبي باي مرطب يومي ديالك، المرطب اللي كتستعمليه في النهار. ما تعرفي غير مرطب ولا واقي شمس. بالنسبة للبنات اللي ما كيلبسوش الزيف، وعلى حسب العنق الا كنتي غادي ديريه في العنق ديالك، فعلاش لا ما ديريش واقي الشمس حتى في العنق ديالك. ما تعرفي تخرجي للشمس ولا تطلعي، ما تطلعي للسطح ضرب فيك الشميشه ولا الحرارة ديال المطبخ حتى هي كتسبب في السمرار ديال البشرة ديالنا او العنق ديالنا. كذلك ما تنساوش ان البنات اللي كيعانيو من الوزن الزائد حتى هو كيخرج عندهم السمرار ديال العنق ديالهم بسبب ضغط ديال السكر، يعني كيكون عندهم السكر طالع في الجسم ديالهم. راه حتى هذا من بين الاسباب اللي كتخلي العنق يعني اسمر. زائد ملي كتعصب شي وحده اللي كتعصب بزاف، فراه حتى هو من بين الاسباب. الاعصاب ملي كتعصبي كتلقي بعض مرات العنق ديالك خرج فيه شي سميرار، حتى هو من بين الاسباب. يعني الاعصاب، السكر، الا كتاكلي الحلاوة بزاف، السكريات بزاف، فمن الافضل انك تنقصي من السكريات، تنقصي وتاكلي غير السكريات الطبيعية ماشي السكريات الكيميائية. المهم تاكلي غير الطبيعية، وحبذا حبذا تنقصيهم بخطره. من يعني الا نقصتيهم بخطره كيقل عندك الخمول في الجسم ديالك، زائد كيقل عندك داك السميرار اللي كيكون في العنق بسبب الضغط ديال السكر، او يعني ان السكر طالع عندك بزاف. وكذلك الناس اللي كيخرج لهم الحبوب في البشرة حتى هو كيكون السكر من بين الاسباب ان البشرة ديالك تكون متعبة، زائد انه يخرج فيها الحبوب وتكون باهته، ما كتكونش فيها لا طاقة لا حيوية. وحاجه واحدة اخرى، بالنسبة للناس اللي كيجوني للخاص وكيقولوا لي لطيفة البشرة ديالنا باهته، ما فيها لا طاقة لا حيويه، نقصوا من les fonds de teint، نقصوا من les écrans اللي كيكونوا teintés، ديروا les écrans invisibles اللي ما كيبانوش، ما ديروش دوك اللي كيكونوا teintés. بالعكس راه ملي كديروهم teintés كيبان داكشي مقبص، كيبان مقبص وكيجي في المظهر خايب. انت باغا تباني زوينة و cute، كتجي بالعكس كيجي داكشي معربج بحال داك المكياج ديال شحال هادي ملي كيديروا داك القبص وما كيديروا لا contouring لا والو، فهمتوا؟ يعني من الاحسن حبذا حبذا، نصيحة مني انا، الا بغات شي وحده فيكم تاخذ شي écran تاخذها invisible، ما تاخذهاش visible، ما تاخذهاش teintée، ما تاخذهاش كانها fond de teint، فهمتوا؟ حيت كيف يعقل fond de teint ديريه في الصباح وانت خارجه مثلا تقداي ولا انت خارجه للعمل ديالك، ولا خاصكي تكوني cute، خاصكي تكوني فهمت، يعني خاص الشوفه فيك تكون لطيفه، يعني تكون مرتاحه، يعني une fois يشوف فيك الواحد يشوف فيك مرتاح، ماشي يشوفك مشارجيه، فهمتوا؟ نتمنى ان المعلومة نكون وصلتها لكم. زائد هذا كما رجعوا للموضوع ديال الفيديو ديالنا اللي هو الترطيب ديال المناطق السوداء، زائد كيفاش نساعدوا في انهم هاد des flamands كيفاش تساعد في انها يعني تبيضي المنطقة، يعني مثلا العنق، تحت الإبطين، الركب، المهم أي منطقة عندك سوداء فراه غزال بزاف. كما déjà قلت لكم ثمنه لا غلا على مسكين، ثمنه فقط 10 دراهم، كتلقاوه في les pharmacies وفي les parapharmacies. نتمنى من الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage مع الاصدقاء والاحباب اللي تعم الفائده، وعلاش لا حتى هما يعجبهم هذا الفيديو ويمشيو ياخذوا ديفلامور ويجربوها وتنال الاعجاب ديالهم، مع العلم ان ثمنها جد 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 مناسب ولا غلا على مسكين. الى عندكم اي اقتراح او سؤال ما تنسوش انكم تخلوه ليا في les commentaires لتحت، وانا ان شاء الله كنجاوب على جميع les commentaires. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. نهاركم مبروك.